السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناه عيشه ناتوريل. اليوم البنات بغيت نشارك معكم الياغورت المنزلي اللي كيجي زوين بالنكهه ديال الحامضه البنات. وعندنا المقادير اللي بسيطه، يعني لا اقل ولا اكثر. كنحتاجو غير الحامض هكا محكوك البنات، وكنحتاجو واحد الياغورت بالنكهه. انا خديته بنكهه الحامض نيت. نتوما راه يمكن ديروا النكهه ديروا الاختياريه كتبقى. وعندنا يطرو ونص ديال الحليب. عندنا السكر على حسب الذوق، انا غندير 5 د المعالق تقريبا. صافي البنات، ما كنحتاجو مازال حتى حاجه من هاد المكونات هادو. غادي نوجدوا ياغورت منزلي اللي واعر بزاف. تابعوا معايا البنات الطريقه ديال التحضير حتى الاخر. دابا يا البنات غادي نبدا معكم الطريقه ديال التحضير. راه كيف قلت لكم بدون تعقيدات، سهل ماهل. غادي نبداو بالحليب هكذايا، غنخويوه في الكاسرونه ديالنا البنات. راه يمكن ديروا اقل من لتر ونص، اولا تكثروا ديروا 2 لتر مثلا، يعني كيبقى الكميه على حسب الذوق وعلى حسب افراد العائله. نديروا السطر الثاني. ها انتم البنات لتر ونص اللي غادي ندير. صافي، غادي نضيف عليها البنات دابا 5 ديال المعالق حتى 6 ديال السكر سنيده، يعني كيبقى على حسب الذوق. باش ما بغيتو الحلاوه باش ما كتزيدوا في السكر اولا كتنقصوا. بسم الله. صافي البنات، درت 6 ديال المعالق. هنا غادي ندير هاد القشره ديال الحامض اولا سيترون، راني حكيتها بحال هكذايا. هذه كتبقى اختياريه، يمكن ديروا الفانيا ولا شي نكهه اللي بغيتو. غندير انا غير القشره ديال الحامض هكذايا. صافي، دابا يا البنات غادي نرد الحليب ديالي فوق البوطه حتى يغلى، وغادي هانتوما معايا غنوريكم الطريقه. هانتوما يا البنات، ها هو بدا كيغلى. شفتوا؟ صافي ملي كيوصل لهاد المرحله هذه يا البنات صافي كنطفيو عليه. هانتوما شفتوا؟ هانتوما راه كيغلى وكون هاد القشره هادي. صافي دابا غادي نطفيو عليها البنات. هانتوما معايا. صافي البنات، دابا ملي غلى هانتوما راه شفتوا دابا غلى. غادي نخليه يبرد، عاد غادي نحيد ليه هاد القشره ديالو، غادي نصفيه. عرفتوا يا البنات الريحه ديال الحامض عاطيه، يا سلام. كيف قلت لكم البنات، الا ما بغيتوش الحامض راه يمكن تعوضوه بالفاني اولا ديروه طبيعي، يعني بلا ما ديروا حتى نكهه. غنخليوه حتى يبرد، يعني غير يدفى، ماشي يبرد كاع بصفه نهائيه، غير يدفى نقدروا نمسوه بيدينا. صافي، وغاديك الساعه نخدموه نكملوا الطريقه. هانتوما يا البنات راه الحليب ديالنا راه دفى. هانتوما كندخل فيه صبعي، ما بقاش سخون. صافي يا البنات، غادي نحيد ليه هاد القشره هادي. هانتوما شفتوا؟ صافي صافي يا البنات، هانتوما نتاكد بلي ما بقاتش شي حاجه ديال القشره. صافي، غناخذ البنات دابا واحد الزلافه هكذايا، غندير فيها واحد شويه د الحليب وغندير فيها هاد الياغورت هذا. ماشي ضروري البنات تاخذوا هاد الياغورت اللي خديت انا، المهم هو يكون ياغورت عاقد. غادي ناخذو يا البنات، نخويه هنايا. ناخذ شويه ديال الحليب. صافي البنات، انا غير الكميه فاش نخلط هاد الياغورت هكا باش نتاكد بلي راه تخلط مزيان. ناخذ البنات الطبق اليدوي.
صافي هانتوما راه تخلط مزيان. دابا غادي نضيفو على هاد الحليب هذا ونعاود نخلط مزيان. ضروري البنات هاد المرحله هذه ضروري خصنا نخلطوا الياغورت مع الحليب مزيان مزيان حتى تكون عندنا واحد الكشكوشه بحال هكذايا. هانتوما البنات ملي خلطت داك الياغورت مزيان مع الحليب، خديت البنات هاد الكويسات هادو هما فاش غنديرهم، راه عندهم الغطايه، غادي ناخذهم البنات ونعمرهم حتى الفم، يعني ما نخليش الهواء فين يبقى، باش هكذا كيعقد لينا البنات. هانتوما دابا البنات غادي ها ما عمرتهم قلت لكم حتى الفم، يعني ما تخليوش الهواء فين يبقى. غادي نسد عليهم دابا مزيان، غنسد عليهم البنات بحال هكذا. ما نخليوش البنات الحليب تاعي يبرد بزاف عاد نستعملوه، يعني يكون دافي شويه باقي شاد شويه د الصهودات. دابا البنات ملي عمرتهم كاملين، عمرتهم خرجوا لي داك اطر ونص، خرجت لي 8 ديال هاد الكويسات البنات. غنديرهم دابا في واحد البلاطو، غناخذ البلاطو هانتوما بحال هكذا، غناخذ البنات البلاطو غادي نفرش ليه شي غطاء يكون سخون، ضروري يكون شي غطاء سخون، وغنحط فيه هاد ندير ليه بحال هكذا، نحط فيه الكويسات ديالي ونغطيه مزيان على هذا الشكل البنات. ضروري خصو يتغطى باش يدفى هكذايا. صافي البنات غادي نخليه دابا في شي بلاصه دافيه حتى الصباح، وغادي نطلع عليه. الا شفتو عقد غندخلو للثلاجه باش يبرد، الا باقي خصو شويه غادي نخليه مازال، يعني هو على حسب الجو، الا كان الجو سخون راه تيعقد دغيا، الا ما كانش الجو كان الجو بارد راه كيحتاج واحد شويه ديال الوقت. المهم دابا غادي نديه هكذايا وتنتلاقاو ان شاء الله. ها نتوما البنات دابا راه دازت ليله كامله، يعني نهار اخر هذا، والرايب ديالي اولا الياغورت ديالي راه اختار ودخلته للثلاجه البنات حتى برد، وغادي نوري لكم الشكل النهائي ديالو كيفاش جا. ها نتوما غادي نحلو معاكم البنات، شفتوا البنات كيفاش خاطر. هانتوما غادي نوريكم بالمعلقه. والبنات راه هاد الكويسات راه كبار، كي قلت لكم راه اطر ونص، خدا ليا 8 ديال الكيسان هادو، راه كبار البنات راه هازين. هانتوما شفتوا، نقرب لكم. دابا غنجرب معكم بالمعلقه. هانتوما البنات غادي نجرب معكم بالمعلقه. شوفوا يا البنات، شوفوا شحال رائع رائع الصراحه. شفتوا راه خاطر. شفتوا يا البنات كيجا ناري البنات، عرفتي لذيذ واعر البنات بالنكهه ديال الحامض، عرفتي جا رائع الصراحه يا البنات. غير جربوها بعينكم مغمضين البنات. عرفتي رائع والله العظيم، الى الصراحه زوينه البنات. ولا عجبتكم جربتوها وعجبتكم بارطاجيوها البنات مع الاحباب والاصدقاء. راه البنات الصراحه غتحتاجوها، والصيف هذا اللي جاي راه ما غاديش تندموا عليها وغتشكروني عليها البنات. اللي مازال ما تابونات كنقول لها تابونا وتفعل زر الجرس باش توصل بالجديد. وما تنساوش البنات دعموني بلي لايك ديالكم والبارطاج، كثروا في البارطاج، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي ان شاء الله.